فيلمنا النهارده بيبدأ ببنت يتيمة اسمها سام واللي بيكون عندها 18 سنة، وبنعرف إن سام عايشة في دار رعاية الأيتام مع صديقتها اللي اسمها هيزل، واللي بيصوروا فيديو ليهم هما الاتنين وهم قاعدين يغنوا ويرقصوا، وأثناء ما هما بيصوروا الفيديو بيقع الديكور اللي هما عاملينه على سام من غير سبب، فبتستغرب سام جدا من اللي حصل، ولكن هيزل ما بتستغربش لأنها عارفة إن سام دايما حظها وحش. وبعدها بتروح هيزل وبتاخد سام لأوضتها، وهناك بتوريها هيزل كل تمايم الحظ بتاعتها، وده علشان تختار تميمة منهم وحظها يكون حلو. وساعتها بتقول هيزل لسام ان هي جمعت كل تمايم الحظ دي على امل ان الاسره اللي هتيجي تزورها في نهايه الاسبوع يوافقوا انهم ياخدوها من الدار علشان تعيش معاهم. وبتكمل هيزل كلامها بتقول لسام ان هي مش ناقصها غير قرش الحظ ده علشان حظها يكون حلو وكل حاجه في حياتها تتغير للاحسن. فبتقول سام لهيزل ان هي هتدور لها على قرش الحظ ده، وبتوعدها انها بمجرد ما هتلاقيه هتيجي تديهولها. فبتشكرها هيزل وبيستعدوا هما الاتنين علشان يكملوا الفيديو اللي كانوا بيصوروه. ولكن فجاه بتدخل عليهم مشرفة الدار وبتبلغ سام إن موظفة الخدمة الاجتماعية جت علشان توصلها لبيتها الجديد، وده لأن سام تمت 18 سنة وإن خلاص جه الوقت علشان تسيبهم وتروح تعيش في بيت لوحدها بعيد عن الدار. فبتطلب سام من المشرفة إنها تفضل في الدار يومين كمان علشان تلحق تودع صديقتها هيزل قبل ما تمشي مع الأسرة اللي هتتبناها. فبترفض المشرفة طلب سام وبتفهمها إن دي هي قوانين الدار وإنها مش هتقدر تخالفها. وبتكمل المشرفة كلامها وبتقول لسام إنها ممكن تيجي تاني للدار في نهاية الأسبوع علشان تودع صديقتها هيزل قبل ما تمشي من الدار. فبتتضايق سام وبتروح تجهز حاجتها وبتودع هيزل وبتعرفها انها هتبقى تزورها قبل ما تمشي من الدار. فبتحضنها هيزل وبتفكر انها لازم تدور على قرش الحظ اللي هي حكت لها عليه. وبعدها بتركب سام العربيه مع موظفه الخدمه الاجتماعيه واللي بتديها صندوق فيه كل حاجتها. ولما بتفتح سام الصندوق ده بتمسك صوره ليها وهي صغيره، وبتفتكر سام اليوم اللي اتصورت فيه الصوره دي، وبنعرف ان اليوم ده كان ميعاد اول زياره للاسره اللي هتتبناها. ولكن للاسف بتلغي الاسره الزياره وبترجع تاني سام للدار وهي حزينة. ومن وقتها وكل ما يتحدد ميعاد لأسرة علشان تتبناها الموضوع بيفشل لحد ما سام بقى عندها 18 سنة ومفيش أي أسرة تبنتها. وبعد شوية بتوصل سام هي والموظفة للبيت الجديد، وهناك بتدي الموظفة المفاتيح لسام. لكن فجأة بيظهر شخص غريب وهو بيعدي الشارع بيخبط في سام وبيوقع منها المفاتيح اللي بتنزل في البلاعة. وبيظهر وقتها إن الموظفة عارفة إن سام دايما حظها وحش، وعلشان كده بتكون عملت حسابها وجابت معاها نسخة تانية من المفاتيح. وفي تاني يوم بتصحى سام من النوم على صوت ماكينة قص الزرع، وده لأن سام نسيت شباك الأوضة مفتوح، وعلشان كده بتقع أوراق الزرع جوه الأوضة بتاعتها. فبتجري سام بسرعة وبتحاول تقفل الشباك، ولكنها للأسف بتفقد توازنها وبتقع على السرير. ولما بتيجي سام تشوف الساعة بتكتشف إنها اتأخرت جدا على الشغل. فبتجري سام بسرعة على الحمام علشان تستحمى، ولكن فجأة بتقع المكنسة على أكرة الباب وبتتحبس سام جوه الحمام. فبتمسك سام أنبوب معجون الأسنان وبتقدر إنها ترفع المكنسة وبتفتح باب الحمام. وبعدها بتروح سام تعمل لنفسها أكل علشان تفطر، ولكن للأسف بيقع الأكل منها على الأرض. ولما بتخرج سام من البيت وبتيجي تركب عجلتها بتكتشف إن كاوتش عجلتها نايم. فبتمسك سام المنفاخ وبتنفخ العجلة بسرعة، وأخيرا بتتحرك سام في طريقها لشغلها. وبالرغم من كل المواقف اللي حصلت دي إلا إن سام بتوصل الشغل في ميعادها، وهناك بتقابل سام صاحب الشغل اللي اسمه مارف واللي بيرحب بيها وبيفهمها طبيعة شغلها. وكالعادة بتكون سام حظها وحش وبتعمل مشاكل كتير في الشغل. فبياخدها مارف وبيخرج بيها بره المكان وبيطلب منها إنها تراقب عربيات التسوق، وده علشان يحمي المكان من الفوضى اللي هي بتعملها. وفي نهاية الأسبوع بتروح سام لدار رعاية الأيتام علشان تودع صديقتها هيزل قبل ما تمشي مع الأسرة اللي هتتبناها. ولكن وقتها بتتفاجئ سام إن الأسرة أجلت الميعاد ليوم تاني. وبعدها بتظهر هيزل وهي حزينة وخايفة إنها تكون زي سام وتوصل لسن 18 سنة من غير ما حد يتبناها. فبتواسيها سام وبتقولها إن هي متأكدة إن الأسرة هتيجي بعد يومين وهتتبناها. وبالليل بتروح سام علشان تقعد في كافيه، ولكنها للأسف بتلاقي كل الترابيزات محجوزة. فبتحزن سام لأنها دايما حظها وحش وبتقعد قدام الكافيه وهي متضايقة. وفي الوقت ده بيجي قط اسود وبيقعد جنبها، فبتقرر سام انها تقسم معاه الاكل اللي معاها. فبيفرح القط وبياكل الاكل كله وبيمشي. وساعتها بتلاقي عملة معدنية شكلها غريب مرمية على الارض. فبتفتكر سام كلام صاحبتها هيزل عن قرش الحظ، وبتتمنى سام ان العملة دي تكون هي قرش الحظ اللي هيزل بتدور عليه. وفي تاني يوم بتستغرب سام لما بتصحى بدري عن ميعاد شغلها، وبتلاحظ ان العامل بيقص الزرع ولكنه مش بيوقع ورق الزرع جوه اوضتها. ده غير ان كل حاجة حوالين سام بتمشي كويس وما بيحصلهاش اي مشاكل، وبيكون واضح كده انها اتخلصت من حظها الوحش. فبتفهم سام ان القرش اللي معاها ده يبقى هو قرش الحظ. وساعتها بتقرر انها تروح تزور صديقتها هيزل بعد الشغل علشان تديها القرش ده. وبعدها بتروح سام شغلها، والغريب ان ما بيحصلهاش اي مواقف وحشه. وبمجرد ما بتخلص سام شغلها بتستعد علشان تروح لهيزل، ولكنها لما بتدخل الحمام بيقع منها قرش الحظ في الحمام بالغلط. فبتحزن سام وبتروح لنفس المكان اللي لقت فيه قرش الحظ اول مره على امل انها تلاقي
واحد تاني غير اللي ضاع. وبالصدفة بيكون القط الأسود موجود في نفس المكان وبيظهر هو كمان وهو بيدور على حاجة ضايعة منه. وفي الوقت ده بيروح القط وبيسمع سام وهي بتأنب نفسها علشان القرش ضاع منها، فبيتصدم القط وبيتضايق وبيلوم سام لأنها ضيعت قرش الحظ بتاعه. فبتستغرب سام لما بتلاقي إن القط ده بيتكلم زي البشر، وبتلاحظ سام وقتها إن القط لابس طوق عليه نفس الرسمة اللي كانت على قرش الحظ. فبتتأكد سام وقتها إن القط ده يبقى هو صاحب قرش الحظ، وبتروح سام تطلب منه يديها قرش حظ تاني بدل اللي ضاع، ولكن القط بيخاف منها وبيسيبها وبيجري في الشارع. فبتجري سام وراه لحد ما بتلاقيه وقف في مكان معين وبيكون قدامه لوحة مفاتيح واللي بيكتب عليها كلمة مرور. بتتفتح قدامه بوابة غريبة وبينط القط جواها، فبتروح له سام بسرعة وبتنط وراه. وفي الوقت ده بتكتشف سام إن هي اتنقلت لعالم تاني اسمه أرض الحظ، وبتعرف إن القط ده اسمه بوب وإن هو يبقى واحد من سكان أرض الحظ. وساعتها بيترعب بوب لما بيكتشف إن سام موجودة في المكان، وبيقول لها إن ممنوع تواجد البشر في أرض الحظ. فبتوعده سام إنها هتمشي من هنا ولكن بعد ما يديها قرش حظ جديد. فبيقول لها بوب إنه ما ادهاش القرش ده كهدية منه ليها، وإن القرش ده وقع منه لما كان بياكل معاها في الشارع. وبيبدأ بوب يفهم سام إن سكان أرض الحظ بيفقدوا حظهم وهم موجودين في عالم البشر، وعلشان كده بياخدوا معاهم قرش الحظ ده علشان يساعدهم، وإنه المفروض يسلم القرش ده لمستودع قروش الحظ. وأثناء ما هم بيتكلموا بيجوا 2 من جنيات أرض الحظ واللي بيكونوا مسؤولين عن مستودع قروش الحظ. فبتستخبى سام بسرعة وبتسمعهم وهم بيسألوا بوب عن قرش الحظ بتاعه. فبيقول لهم بوب إنه هيخلي صديقه جيري هو اللي يسلمه. وساعتها بتفهم سام إن جيري صديق بوب عنده صلاحيات إنه يدخل مستودع قروش الحظ. وبتيجي لسام فكرة ذكية وبتطلب من بوب إنه يساعدها في إنها تاخد قرش حظ جديد من المستودع، وده علشان تديه لصديقتها هيزل، وبعدها هتمشي سام من أرض الحظ. وفي المقابل بتتفق سام مع بوب إنها هتديله زرار شنطتها علشان يحطه في ماكينة تسليم قروش الحظ، وبتعرفه إن مفيش حد هياخد باله، وبكده هتكون سام حلت مشكلة بوب. فبيقتنع بوب بكلامها وبيوافق على الخطة بتاعتها. وبعدها بيروح بوب يتكلم مع المشرفة وبيشتتها علشان يدي فرصة لسام إنها تعدي من البوابة. وفعلا بتقدر سام إنها تدخل من البوابة وبتدي الزرار بتاعها لبوب اللي بيحطه في ماكينة تسليم قروش الحظ، وبيدخل هو كمان لأرض الحظ. وبعدها بيروحوا بوب وسام لغرفة تغيير الملابس، وهناك بيفتح بوب دولاب صديقه جيري وبياخد منه هدوم جيري وبيديها لسام علشان تلبسها. وفي الوقت ده بيجوا 2 من الجنيات وبيستغربوا من حجم سام. فبيقول لهم بوب إن سام تبقى جنية من دولة لاتيفيا، وبيعرفهم إن كل الجنيات اللي في دولة لاتيفيا بيكون حجمهم ضخم زي سام. وفعلا بيصدقوا الجنيات كلام بوب وبيرحبوا بسام وبيمشوا. وبعدها بيتحركوا بوب وسام علشان يروحوا لمستودع قروش الحظ. وبتنبهر سام جدا بكل اللي بتشوفه في أرض الحظ واللي بتكون ماشية كويس ومفيش أي واحد من سكانها بيحصل له أي حاجة وحشة. وبعدها بيقابلوا جيري وبيعرفوا بوب على سام وبيقولوا إنها تبقى جنية من دولة لاتيفيا، وإن ده أول يوم شغل ليها في مستودع قروش الحظ. وبيطلب بوب من جيري إنه يساعدها، وفعلا بيرحب جيري بسام وبياخدها وبيدخلوا المستودع قروش الحظ. وهناك بتعرف سام إن مهمتها هي تلميع قروش الحظ، ولكنها للأسف ما بتقدرش تاخد واحد من قروش الحظ اللي كانت بتلمعهم، وبتتسبب في فوضى كبيرة للمستودع. وساعتها بيتم تشغيل صفارات الإنذار وبتيجي قوات مقاومة الحظ السيء، وده علشان يفحصوا المكان ويعرفوا إيه سبب الفوضى اللي حصلت. ووقتها بيضطر بوب إنه يعترف لجيري بالحقيقة، وبيطلب بوب من جيري إن هو يساعده هو وسام في حل مشكلتهم. فبيوافق جيري إنه يساعدهم وبيشرح لهم اللي هم هيعملوه بالظبط. وبيقول جيري إن هو هيستخدم واحدة من الطيارات اللي بدون طيار واللي بتستخدمها مشرفة أرض الحظ في العثور على أي قرش حظ بيضيع في عالم البشر. وبيكمل جيري كلامه وبيقول إن هم هيبعتوا الطيارة لعالم البشر وهيتحكموا فيها وهيدوروا على قرش الحظ اللي ضاع من سام لحد ما الطيارة تلاقيه وترجع بيه على أرض الحظ. وبيفهمهم جيري إن الطيارة دي بتشتغل بكريستالة الحظ، وبيتفقوا سوا إن بوب وسام يروحوا يجيبوا الكريستالة على ما يروح جيري يجيب الطيارة من المخزن. وفعلا بيروحوا بوب وسام على المكان اللي بيتصنع فيه كريستالة الحظ، وهناك بتتفاجئ سام بالتنينة اللي اسمها بيب. ووقتها بتعرف سام إن بيب تبقى هي المديرة المسؤولة عن أرض الحظ، ده غير إن بيب بتقدر إنها تشم الحظ السيء في أي مكان. فبيطلب بوب من سام إنها تستخبى علشان بيب ما تشمش ريحة الحظ السيء اللي طالعة منها. وأول ما بتمشي بيب من المكان بيتحركوا بوب وسام بسرعة وبيقدروا إنهم يلاقوا كريستالة الحظ. وفي الوقت ده بيقدر جيري إنه يخرج الطيارة من المخزن وبياخد الكريستالة من بوب وبيحطها جوه الطيارة وبيشغلها. وبعدها بيتحركوا بوب وسام علشان يكملوا الجزء التاني من الخطة، وبيروحوا بوب وسام لغرفة التحكم. وهناك بيدخل بوب الغرفة وبيخدع واحد من الأرانب اللي شغالة هناك وبيقعد مكانه، وبيستخدم بوب جهاز الكمبيوتر وبيفتح البوابة وبيتم إرسال الطيارة لعالم البشر. وفعلا بيقدر بوب إنه يتحكم في الطيارة وبيوصل لمكان الصرف الصحي اللي في المدينة. وفعلا بتقدر الطيارة إنها توصل لمكان قرش الحظ وبترجع بيه تاني لأرض الحظ. وفي الوقت ده بيكون جيري مستني الطيارة عند بوابة أرض الحظ، ولكنه وقتها بيلاقي الطيارة وقرش الحظ متبهدلين جدا من مية الصرف. فبيروح جيري يجيب جوانتي علشان يمسك بيه القرش، ولكن للأسف
للأسف بيشتغل جهاز التنظيف الآلي وبيشفط الطيارة جواه. ومن ناحية تانية بيخرجوا بوب وسام من غرفة التحكم وبيتصدموا هما الاتنين لما بيعرفوا من جيري إن الطيارة وقرش الحظ اتنقلوا لقسم النظافة، فبيتحركوا بوب وسام بسرعة علشان يجيبوا قرش الحظ من قسم النظافة. ولما بيركبوا الأسانسير بتدوس سام على الزرار الغلط وبينزلوا هما الاتنين لأرض الحظ السيء، واللي بتكون جاذبيتها عكس جاذبية أرض الحظ الجيد، فبتستغرب سام من اللي بيحصل. ولما بيتفتح باب الأسانسير بتقع سام وبتخرج منه، ولما بتحاول سام إنها تدخل الأسانسير من تاني حظها السيء بيخليها تفشل، فبيساعدها بوب وبيوصف لها الطريق اللي هتقدر تخرج منه من أرض الحظ السيء، وبيعرفها بوب إزاي هتوصل للبوابة رقم 13 اللي هتعدي منها لأرض الحظ الجيد. فبتجري سام بسرعة وبتخبي نفسها من كل الناس اللي موجودين في المكان لحد ما بتقدر توصل للبوابة رقم 13، وبتدخل سام للبوابة بسرعة وبترجع لأرض الحظ الجيد من تاني. وبعدها بيروحوا بوب وسام على قسم النظافة وبيستخبوا بسرعة قبل ما مسؤول قسم النظافة يشوفهم. وفي الوقت ده بيلاحظ بوب إن في حبوب من الحظ السيء لازقة في رجل سام، وبيجي وقتها مسؤول قسم النظافة اللي اسمه جيف وبينظف الأرض من حبوب الحظ السيء لحد ما بيوصل لمكان بوب وسام. ولحسن الحظ بيفتكر جيف إن حبوب الحظ السيء دي اتسربت من الخلاطة اللي هو بيجمع فيها حبوب الحظ السيء، وبيظهر وقتها إن جيف شخص طيب جدا واللي بيرحب بسام، وده لأن مفيش حد بيزوره في قسم النظافة. فبتروح سام وبتسأل جيف هو ازاي بيقضي أغلب الوقت لوحده، فبيحكي لها جيف إن هو الأول كان بيتضايق من وحدته وده كان بيأثر على شغله، وفي يوم من الأيام انفجرت خلاطة الحظ السيء واتصاب جسمه كله بحبوب الحظ السيء. وبيكمل جيف كلامه وبيقول لسام إن اللي عالجته من اللي حصل له هي بيب مديرة أرض الحظ، وبتعرف سام إن جيف حب بيب من أول ما شافها، ومن وقتها وهو عايش على ذكرى حبه ليها. وساعتها بيوريها جيف صورة ليه مع بيب أثناء فترة علاجه، وبيظهر وقتها إن جيف حزين جدا لأن بيب مش بتحبه زي ما هو بيحبها. وفي الوقت ده بيكون بوب قاعد بيدور وسط المخلفات على الطيارة اللي فيها قرش الحظ، فبيروح له جيف وبيسأله هو بيدور على إيه، فبيقول له بوب إن هو بيدور على طيارة بدون طيار موجود فيها قرش الحظ بتاعه. فبيقول له جيف إن هو لقى الطيارة دي من شوية وفعلا كان فيها قرش الحظ، ولكنه بعت قرش الحظ ده للمستودع علشان يتم تطهيره لأنه كان متبهدل بمية الصرف. فبيرجعوا بوب وسام لأرض الحظ من تاني، وبيكون بوب محبط جدا لأنهم ما قدروش يلاقوا قرش الحظ، ولكن سام بتشجعه وبتقوله إن هي عندها خطة هتجيب بيها قرش حظ جديد. وبيظهر وقتها إن سام معاها حباية من حبوب الحظ السيء، وبتروح سام لمكتب بيب وبتطلب إنها تقابلها. وأول ما بيب بتقابل سام بتشم ريحة الحظ السيء، فبتستدعي بيب قوات مقاومة الحظ السيء علشان يتخلصوا من الحباية اللي موجودة في رجل سام. وبعدها بتطلب سام من بيب إن هي تديها قرش حظ جديد، وبتفكرها سام باللي هي عملته مع جيف لما اتصاب زمان بالحظ السيء. وفي الوقت ده بتكتشف سام إن بيب هي كمان بتحب جيف، وبتكون فاكرة إن هو اللي مش بيحبها، وعلشان سام فكرت بيب بأحلى أيام حياتها بتديها بيب قرش حظ جديد علشان يساعدها في مقاومة تأثير الحظ السيء عليها. فبتشكرها سام وبتخرج من المكتب وهي سعيدة، وبتجري على بوب علشان تعرفه باللي هي عملته. ولكن فجأة بتتصدم سام لما بتشوف المشرفة وهي بتقبض على بوب، وده لأن المشرفة اكتشفت إن بوب خدعها وحط زرار في الماكينة بدل ما يحط قرش الحظ بتاعه. فبتروح لها سام بسرعة وبتديها قرش الحظ اللي معاها، وبتقول سام للمشرفة إن قرش الحظ ده وقع من بوب وإن هي لقيته. فبتاخد المشرفة قرش الحظ وبتحرر بوب، فبيروح بوب وبيشكر سام إنها أنقذته، وبيسألها هي ليه عملت كده بالرغم من إنها كانت تقدر تاخد قرش الحظ وتروح تديه لصديقتها هيزل. فبتقول له سام إن هي عملت كده لأنهم فريق وإنها مستحيل تتخلى عنه. بتكمل سام كلامها وبتقول لبوب إنها عندها خطة تانية هتقدر بيها إن هي تساعد صديقتها هيزل وهتخلي حظها حلو. وفعلا بيبدأوا سام وبوب في تنفيذ خطتهم، وبيروحوا هما الاتنين لقسم النظافة، وبتستغل سام انشغال جيف وبتروح توقف خلاطة الحظ السيء، وبكده بتمنع سام الحظ السيء من إنه يوصل لعالم البشر. وبتشرح سام لبوب إن هيزل قربت تقابل الأسرة اللي هتتبناها، وبما إن هي منعت الحظ السيء من الوصول لعالم البشر كده هيزل هيكون حظها حلو، والأسرة اللي رايحة تشوفها في الدار هتيجي وهتوافق إنها تتبناها. وبعدها بتقرر سام إنها تمشي من أرض الحظ، ولكن فجأة بتنفجر خلاطة الحظ السيء وبتغطي حبوب الحظ السيء أرض الحظ الجيد بالكامل. فبيجروا سام وبوب بسرعة علشان يحاولوا يلاقوا حل للي حصل، وبسبب الانفجار ده ما بيوصلش الحظ الجيد لعالم البشر. وبتشوف سام صديقتها هيزل وهي حزينة لأن الأسرة اللي هتتبناها ما راحوش الدار. وبعدها بتيجي بيب وبتحاول تدور على حل للمصيبة دي، وبتظهر بيب وهي بتدور على قرش حظ واحد ما يكونش ملوث بحبوب الحظ السيء، وده علشان تقدر تصنع بيه بلورات حظ جديدة وتصلح بيها عجلة الحظ. وفجأة بيطلع بوب قرش حظ جديد كان مخبيه في الطوق بتاعه وبيديه لبيب، ولكن للأسف بيكون قرش الحظ ده اتلوث هو كمان وما بتقدرش بيب إنها تستخدمه. وبكده بيكون بوب أعلن عن السر اللي هو مخبيه عن الكل، والسر ده بيكون هو إن بوب أصلا من سكان أرض الحظ السيء، وإن هو لقى قرش الحظ ده بالصدفة وفضل مخبيه في الطوق بتاعه علشان الحظ الجيد يلازمه ومحدش يكتشف إن هو من سكان أرض الحظ السيء. وساعتها بتقرر سام إنها تعترف لبيب إن هي من البشر وإنها السبب في كل اللي حصل.
فبتتضايق بيب منها جدا لانها خدعتها وبتسيبهم وبتمشي. وبعدها بتقعد سام وهي حزينه لانها ما قدرتش تساعد صاحبتها هيزل، ده غير انها تسببت في دمار ارض الحظ. ولكن وقتها بيروح لها بوب وبيواسيها وبيقول لها ان هي افضل بشريه هو قابلها في حياته، وده لانها بتفكر دايما في مساعده كل اللي حواليها. فبتفرح سام بكلام بوب وبتحاول تفكر في طريقه تصلح بيها غلطتها. وفعلا بتفتكر سام لما كانت موجوده في ارض الحظ السيء وشافت حاجه شبه بلوره الحظ الجيد، فبياخدها بوب وبيروحوا هما الاتنين على ارض الحظ السيء. وهناك بيقابلوا صديق بوب اللي اسمه رودي، ولما بتحكي له سام عن اللي حصل بيقول لها رودي ان اللي هي شافته ده عباره عن مجموعه من حبوب الحظ الجيد، وان هو كان بيحاول يجمعهم من فتره طويله، وان هو كان محتفظ بيهم ومخبيهم عن الكل، وده علشان اصدقائه اللي معاه في ارض الحظ السيء يكون ليهم نصيب من الحظ الجيد. ووقتها بيقرر رودي ان هو يدي لسام حبوب الحظ الجيد دي علشان تنقذ بيها ارض الحظ. وبيقول رودي لسام ان هو واللي معاه مش هيتاثروا بغياب حبوب الحظ الجيد عنهم، وده لانهم عرفوا فوائد الحظ السيء، وان من الفوائد دي انهم اتعلموا ازاي يتعاملوا مع المواقف الصعبه. وفعلا بتاخد سام الحبوب وبتروح لبيب وبتديها حبوب الحظ الجيد، فبتفرح بيب وبتصنع بلورات حظ جديده علشان تحطها في عجله الحظ وتشغلها من تاني. ولكن بعدها بتكتشف سام ان بيب عاوزه تحط بلوره الحظ الجيد بس في عجله الحظ، وده علشان تخلي العالم كله يكون حظه حلو وما يكونش فيه حد تاني حظه وحش. فبتجري عليها سام بسرعه وبتمنعها وبتقول لها ان هي لازم تحط حجر الحظ السيء في عجله الحظ، وده لان الحظ السيء بيكون مفيد ليهم في اوقات كتير. وبتكمل سام وبتفكر بيب ان الحظ السيء هو اللي خلاها تقابل جيف حب حياتها، وده غير كمان ان الحظ السيء هو اللي ساعدهم في الحصول على حبوب الحظ الجيد، وده معناه ان الحظ السيء هو اللي انقذ ارض الحظ الجيد من الدمار. فبتقتنع بيب بكلام سام وبتحط بلوره الحظ السيء في مكانها، وفعلا بتدور عجله الحظ وبيحصل التوازن اللي كانوا فيه، وبترجع ارض الحظ الجيد لطبيعتها وبيوصل الحظ الجيد لارض البشر من تاني. وبعدها بتروح سام لغرفه التحكم وبتشوف هيزل وهي مبسوطه لان الاسره وافقت انها تتبناها. وبعدها بتاخد سام كل سكان ارض الحظ الجيد وبيروحوا يزوروا سكان ارض الحظ السيء، وهناك بتدي سام لرودي بلوره الحظ الجيد وبتشكره على مساعدته ليهم. وبيجي الوقت اللي سام بتودع فيه كل اللي حواليها علشان ترجع تاني لعالم البشر. وفي الوقت ده بتروح بيب وبتدي بوب طوق حظ مخصص ليه علشان يعيش معاهم على طول. ولكن وقتها بيتفاجئوا كلهم لما بوب بيرفض انه ياخد الطوق، وبيطلب من سام انها تاخده معاها علشان يعيشوا سوا كعيله بدل ما ترجع تعيش تاني لوحدها. فبتوافق سام وبتحضنه وبيكونوا كل سكان ارض الحظ فرحانين. وبتمر سنه كامله من بعد اللي حصل، وبنشوف سام اللي بقت مديره الفرع اللي هي بتشتغل فيه. وبعد ما بتخلص سام شغلها بتاخد بوب وبيروحوا يزوروا هيزل وبياخدوها معاهم وبيخرجوا سوا علشان يقضوا مع بعض اجازه نهايه الاسبوع. واخيرا بتعيش سام مع بوب وهيزل وهم راضيين ومتقبلين حظهم السيء بعد ما فهموا ان الحظ السيء ده هو طريقهم للحظ الجيد. الملخص ده بصوت لميا نجيب، وكتبه ومنتجه باسم احمد. وما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب على قناه تون ستوري على اليوتيوب. وبس كده، سلام.